يا شباب، يا شباب. شو وين رجالك يا بي؟ ما في حدا بهالمزرعة يدافع عنا؟ يمكن هربوا قليلين الأصل، هربوا. طبعا، لأنه بعمره السجين ما دافع عن سجنه. ما راح أوصل وينت الرصاصة فيه. هات من إيدك لجوز. العوض بسلامتك يا شوكت. الله يسلمك يا فوزي. شايف ناهبين لك كل شيء انت الثاني. شوفت عينك، اشو المزرعة اشو ما خلوا شيء. طيب وين جماعتك؟ وين رجالك؟ ليش ما ردوا ابو جحفل وعصابته؟ هربوا، هربوا قليلين الاصل. بس اخ يا فوزي، اخ على ما اعرف ليش هربوا.